نتعداو تو ال problème O digit sequence AC addition. لهنا باش يعطينا séquence من 1 حتى يكشي كي تفوت 10 يولي لاصق 1 و0. بعد باش يعطينا ال k ويقول لنا ال k-ième lettre شنو باش تكون، ال k-ième chiffre شنو باش تكون. مثلا لهنا ال chiffre numéro 21 باش تكون 5 et cetera. Bon لهنا باش نعملو boucle عادية implémentation باش نوصلو الأقل من ال k bien sûr، خاطر إذا كان توصل 10 يولي لصقهم زوز لبعضنا. Donc باش نعملو boucle حتى كشي لل k، déjà ال k هي أقل من 10 puissance 5. باش يعطينا k بعد باش نعملو string بعد ch plus égal to string de i، وبعد باش نافيشيو ch de k moins 1. رجعنا 5.